السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم خواتاتي، كنتمنى يا ربي ان شاء الله تكونوا بتمام الصحة والعافية. اليوم ان شاء الله غناخذكم معايا واحد جولة قصيرة في محل تركي اللي طلبوه مني العديد من الاخوات، اللي كنت نزلت لكم واحد الفيديو عليه. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم، وغندير لكم جولة قصيرة في المحل اللي شريت به الكوكوت اي طنجرة الضغط. كنتمنى ان شاء الله تبقاو لاخر الفيديو، فرجة ممتعة. عندهم تما هاد الشوايات ديال الضو. حنايا هاد الشيء اللي كنستعملو هنا بزاف، اللي عنده appartement ما عندوش الدار كنشويو فيهم، كيديروا 15 يورو. وكاينه تما هاد العصاره ديال Moulinex ديال العصير كدير 18 يورو، فيها 1000 واط. كاينين هاد السواني هاد الديكورات، هادي كدير 26 يورو 90. وهادي هاد الديكور هادي كدير 26 يورو 90 بحال الاخرى. هادي كبيرة كدير 28 يورو 90. هادي بحال الاخرى، حتى هادي بحال الاخرى. وكاينين حتى هادو هكا الحلويات وزوينين الديكور ديالهم، كيديروا 29 يورو 90. وهادو كانوا في التخفيضات بقاو ب 8 اورو. هاد المرايات كلهم فيهم 3. وكاينين حتى هاد الايات هادو فيهم الساعة كدير 22 يورو 90. وهادو 22 يورو 90. وهاد ديال les bases كيديروا 9 اورو، انا كنت خديتهم ب 15 يورو. وكانت تما حتى هاد الترموسات ديال القهوة والحليب جوج ب25 اورو. هادو 25 اورو بجوج، وهادو 25 اورو بجوج. زوينين الشكل ديالهم. رجعوا دخلوا هادو، كانوا شحال هادي ما جابوهمش، دابا رجعوا دخلوهم. صراحة زوينين بزاف، الزاج ديالهم رائع يعني ثقيل وعراض كبار ورخاصين بزاف. هذا هو الاهم، كيديروا اورو 70. ودخلوا حتى هادو كيديروا 90 سنت، زوينين ديال الزاج وكبار. وهاد القراعي حتى هادو عجبوني، كيديروا 3 اورو، زوينين المنظر ديالهم. وهادو حتى هادو عندهم تما يعني بزاف. هكا ديال الفرن كيديروا 4 اورو 50. وهاد الشيء ديال تيفال، ماركة ديال تيفال، هادو ديال الحلوة هكا ديال الكاطو ديال الكيكات 7 اورو 95 اللي كدير هذيك، والحجم ديالهم كبير. كاينين حتى هادو ديال الكيكات، هاد الماركة من تيفال، النوع ديال تيفال، كيديروا 7 اورو 95. حتى هاد المقاليد ديال تيفال وتقال بزاف. كيديروا 12 اورو 95 سنت. حتى هادو ديال تيفال، هاد المقالي كيديروا 14 اورو هادو و95. هاد la marque اخرى عاود ديال تيفال، هادو كيديروا 13 اورو 95. هاد الشي ديال تيفال. وحتى الطناجر ديال تيفال يعني كيدايرين من الداخل، هذه هي الغطايه ديالها. هادو كيديروا 13 اورو 95. وحتى هاد السواني هادو فيهم جوج، وحده صغيرة وحده كبيرة. كيديروا 17 اورو 95. وحتى هادو كاينين هادو حتى هادو جوج، يعني فيهم جوج نفس الثمن. عندهم هاد البرارد ديال تركيا، النوع ديال تركيا، فيهم الحجم الكبير وهذا الصغير فيه 12. هذا هو الصغير ديالهم كيدير 11.90، والاخر متوسط كيدير 12.90. هادو شوية كبير، وهذا هو الكبير ديالهم، هذا كيدير 13.90. وعندهم هاد الطناجر، عجبوني صراحة هاد الطناجر، هادو كيديروا 20 اورو متوسطه، وهذه شوية كبيرة، وهذه هي الكبيرة ديالهم كدير 25 اورو. شوفوا يعني كبار، انا عجبوني ان شاء الله غنرجع ناخذها هكا الدجاج. ويعني منين كيكون عندك شي حاجة كمية كثيرة. عندهم هاد البرمات كيديروا 22 اورو. وكاينين تما هاد الطباصل هكا طوال زوينين هكا صراحة، المقبلات هكا طوالين بزاف كيديروا 2.50 اورو. وكاينين حتى هادو ديال كراتان هكا ديال الفرن كيديروا 1.95 اورو. وكعجبتني حتى هادي هكا ديال الديكور هكا اللي عنده البلاصة فين يديرها ديال العطريه هكا كتعلق كدير 8.50 اورو. وكاينين هاد اللاطات انا كنت خديتهم شحال هادي كيديروا 6.50 اورو، زوينين بلاستيك ديالهم فيهم جوج. وكان تما عندهم حتى هاد الطباصل دايرين 3 اورو وكبار، فيهم الكبار بزاف وفيهم يعني هاد الحجم، هادو هما الكبار، وكاينين شوية الحجم صغير. وهادو هما الحجم الصغير ديالهم كيدير 2 اورو. وهاد البلاصة الجهة ديال الطابيات، انا حتى انا صراحة كنت مشيت ناخذ غير واحد الطابي باش نبدلها البيت ديال الاولاد ديالي. هادو كيديروا 19 اورو. هاد الشيء كاع فيهم يعني غير هاد المسائل البلاصة غير ديال الطابيات، بزاف ديال الطابيات اللي عندهم. خديت بحال هادي في ال pistache. دابا غندير لكم واحد الجولة الفوق باش تعرفوا شنو عندهم. يعني الفوق عندهم حتى تما بزاف ديال الحوايج، عندهم تما هاد الكونات ديال البيبيات زوينين صراحة، عجبوني يعني الشكل ديالهم. عندها هكا المجوره، هذاك المجر كيبان ليا مهرس، كبار هكا ديروا بهم هكا اللباس والمنطيات ديالهم. وعندهم تما هاد الناموسيات ديال الكبار، وعندهم les fauteuils، يعني بزاف د الحاجات، اللمبات. يعني درت لكم تما واحد الجولة تشوفوا غير شنو عندهم تما. عندهم تما salle à manger هكا يعني الطابله والكراسه ديالها. هما يعني كي دايرين فيهم الاحجام الكبار وفيهم الصغار. هادو عاود كيزيدوا كينقصوا كيزيدوا. شوفوا هذه كانت صغيرة دابا يعني زادوا فيها كتولي كبيرة. وعندهم الاشكال بزاف بزاف ديال اللمبات، لامبارايات وهذيك كي دايرة. عندهم تما الاشكال يعني بزاف والانواع. شوفوا هادو شحال زوينين، كبار شوية ولكن بزاف. هادي كدير 75 اورو. وهاد الطابله والكراسه ديالها عجبني انا هاد الكرسي زوين، يعني كيهز 3، كدير 475 اورو. هاد اللمبة كدير 109 اورو. عندهم داكشي كيحمق صراحة هاد اللمبات ديالهم. وكاينين هاد les fauteuils، هادو كيديروا 229 اورو، فيهم الالوان. هادو كيديروا 179 اورو، وهذا كيدير 190 اورو، هذا 179، هذا 229 اورو، وهادو بجوج 449 اورو. زوينين هادو، عجبوني. هذا محل اخر اللي بزاف بزاف من الاخوات كانوا كينتظروه باش نوري لهم منين خديت طنجره الضغط. بزاف اللي كانوا بغاو باش يشوفوا هذا المحل، باش يعرفوا فين جاي هذا المحل باش ياخذوا هاد الطنجره ديال الضغط. هادو هما الطنجرات الضغط اللي خديت. هذه يعني هذه الكبيرة فيهم، هذه كدير 60 اورو، كتهز 10 يترو. وانا هذه اللي خديت، هذه المتوسطة يعني ما قبل يعني الكبيرة، هذه كدير 50 اورو، وهذه شوية يعني 44 اورو 99، يعني 45 اورو، وهذه 40 اورو. هذيك هي الصغيرة فيهم. هذا هو المحل اللي خديت منه طنجره الضغط، اللي بزاف كانوا كيستناو باش نوري لهم هذا المحل. حتى هذا المحل يعني تركي، عنده بزاف ديال الحوايج. هادو كيديروا 59 اورو، راه في برومو، وحتى هادو راهم في برومو كيديروا 39 اورو. وعنده بزاف ديال الحوايج، عنده هاد الفرارن والبوطات، عنده يعني ثلاجات، كلشي عنده تما متوفر. انا صورت لكم واحد الجزء باش تاخذوا فكرة وتعرفوا فين جاي هاد المحل، حيت بزاف من الاخوات كانوا كيستناو باش نوري لهم هاد الحانوت، حيت هذيك المرة ما صورتهاش، غير وريت لكم هذيك الطنجره الضغط. انا صورت لكم حتى الاسم ديال هاد الحانوت باش تمشيو ليها مباشرة بلا ما تبقاو تدوروا وتقلبوا. عنده بزاف ديال داكشي ديال électronique، بزاف ديال الحاجات اللي عنده تما. صورت لكم واحد الجزء منه باش تاخذوا فكرة. هادشي ديال العصارات القهوة، الفرارن، وهاد البراد ديال تركيا ديال اتاي ديالهم. هذا هو الحانوت من البرا، غتمشيو تعرفوها direct، سميها بيكو اللي سميتها. وهذا الشيء اللي خديت، كنت مشيت نجيب معايا غير واحد tapis نغيروا البيت ديال الاولاد ديالي، مازال هو في السيارة ديال راجلي، ولقيت تما شي حوايج هكا عجبوني، جبتهم معايا. ماشي شي حاجة يعني شي حاجة قليله، جبت معايا هادو اللي كانوا صراحة عجبوني بزاف. كنت مشيت معاه، مشيت عندهم شحال هادي ولكن ما لقيتهمش، لقيتهم تقاضاو، ورجعوا دابا دخلوهم، لصق ليا في بلاستيك ديال الميكا. هادو هما، جبت منهم جوج زوينين. انا عجبني صراحة الزاج ديالهم، يعني الزاج ديالهم شد راسو مزيان وعراض، يعني ديري فيهم بزاف د الحاجات، المالح والحلو، دير فيهم كراتان، تيراميسو، ديروا بيهم يعني هكا الكيكات مسقيين. كيدير اورو 70، رخاص بزاف. جبت معايا جوج، واحد نخليه الكراتان هكا، وواحد نخليه يعني الحاجة شي حاجة حلوة ان شاء الله. وجبت معايا هادو عجبوني صراحة، هادو ديال الزاج عجبوني، ندير نصوب بهم شي ديكور ان شاء الله في الحمام اعزكم الله. بغيت نصوب بهم هكا، ندير فيهم هكا القطان والاعواد ديال الودنين، نزينهم هكا، يعني ندير لهم بحال يعني على شكل الرجلين هكا. عندي يعني واحد شي حاجة في راسي بغيت نصوبها بهم، وجبتهم عجبوني بزاف. غير تخليوهم غير هكا زوينين في المنظر ديالهم. فيهم جوج وانا بغيت جوج، يعني هذه هي الشكل ديالهم زوين. وجبت معايا واحد ال base في البيض. انايا عندي صالون مغربي في الابيض، يعني في اللون الابيض. وجبت معايا هذا، انا كنت يلا عاد كنت شريته واحد النهار ب15 اورو، ولكن هرسوا ليا ولدي، راه دغيا كيتهرسوا، غير يطيحوا يتهرسوا. انا شريته دابا ما عارفاش بشحال غيبقى لي، يعني غير حادية يطيح صافي يتهرس، وبقى غير ب9 اورو. كنتمنى ان شاء الله هاد الجولة اللي درت لكم القصيرة تنال اعجابكم، ونتمنى ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. انتظروني في فيديو اخر من فيديوهاتي البسيطة. احبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.